كل شيء على ذوقك. طيبين؟ بعدهم نازلين بين دينيكي؟ ولا يهمك، don't worry، ما تواخذينيش، انا مش عم بقدر اهتم فيك كثير، بس بتعرفي في عجقه كثير هون بالمطعم، وكل شيء بيطلع لي واحد وبيصرخ لي. يلا جاي، يلا جاي. في انا هون وما تنطروني، مش رح اخلص الليله، فهموا عربي. ما بعرف، ما بنكر يا بيي اني اوقات بنعجب بسيدات مجتمع، بس مش مثل الحب اللي كان بيني وبين المرحومة امك. بعدين كبرنا يا بيي، كبرنا. متر. نعم استاذ. وين تواليت بحياتك؟ تواليت؟ ما في. نعم؟ ما شغال، ما شغال. معقول؟ هو في واحد محجوز كل الليل، واحد مش شغال، بلا شغال، بس تفضل معي تدلك. تفضل. بدي اعذبك بالحساب. تكرم عينك. يا ايو. جاي يا ايو. تفضل. اهلا وسهلا استاذ. شكرا. عبدو انت هون؟ ايه مش وحدي. انتوا مين؟ انا وناس. خلوا ولا بعد؟ لا بعدهم هون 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 هون. ايه ما بقاش تحكوا لها كلمة. ليك بس يفلوا قلي. okay اسكت، بقاش تحكوا لها كلمة. كيف وضع بيك؟ فهم عربي بقى. ليك شو قولك؟ قنعته؟ ايه ايه قنعته، مهم انت اقنعه واسكت. كيف شفتها مش مهضومة؟ كثير مهضومة سيارة، ايه كثير مهضومة، مبروكة. يا سيارة عم بسألك عنها. يا يابا يابا لا يابا يابا لا، اشبك دخلك يا بودي. يا عمي وينو هاي ال waiter؟ يلا جاي. مرحبا. اهلا. استاذ بودي، فلوا جماعتك، صار فيك تطلع. مرقت على سلامة. لا مش كثير على سلامة. sorry عبدو، بس ما كنت عارف انه بيا نغم هون معك. ما انت ما عاد سكتت، صرت بدك تعرف كل شيء هلا. ليه؟ سمعتهم شو قالوا؟ كمان بدك ياني اسمعهم ايش عم بيقولوا؟ كيف بدي لحق على زبونات انا؟ بعد في زبونات؟ ايه بعد في زبونات، انا اعتزلت، تفضل. شو بدي اشتغل لوحدي؟ ايه لوحدك، وانا هون لوحدي. صار دوري.